بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده الحقيقه هنتكلم على موضوع بيهم كتير قوي من حضراتكم، وهو تغير رائحه الفم. هنتعرف في الفيديو ده عن اسباب ونعمل ايه لو عندنا المشكله دي وايه العلاج. هتتابعوني ولكن بعد الفاصل. الحقيقة موضوع رائحة الفم الكريهة أو تغير رائحة الفم دي الحقيقة مشكلة بتؤرق أكتر من 50% من الناس، والحقيقة دي بتعتبر مشكلة كبيرة. ليه؟ لأنها ليها بعد اجتماعي. يعني البني آدم اللي هو مثلا لما بيقعد مع ناس يقول أنت ريحة بقك مش حلوة، أنت ريحة بقك مش حلوة، مع الوقت بيبتدي ينعزل عن الناس، ودي شيء في منتهى الخطورة طبعا. عشان كده مهم قوي إن احنا نعرف إيه أسباب تغير رائحة الفم ونتصرف ازاي لو كان عندنا المشكلة دي. اول حاجة لازم نعرف ان 90% من اسباب تغير رائحة الفم هي ليها علاقة بالفم شخصيا، و9% اعضاء الجسم الاخرى زي الجهاز التنفسي، الجهاز الهضمي، زي ما هنشرح بقى. و1% وده سهل نخلص منه ليه علاقة بالاكل اللي بتاكله او بالتدخين، واخد بالك، او بالكحوليات. فحضرتك لو بتاكل اكل فيه توم وبصل كتير او سبايسي كتير طبعا ده هيغير رائحه الفم، لكن ده طبعا التغير ده بيبقى وقتي. يعني لو خدت اي حاجه، اي نعناع، اي حاجه تغير طعم ريحه البق او ريحه الفم، الموضوع ده بيروح. طبعا الناس المدخنين باستمرار تلاقي ريحه بقهم دايما او ريحه الفم دايما متغيره. الناس اللي بيشربوا كحوليات نفس الكلام. ده ال1% ده السهل خلصنا منه. خش بقى على 90% اللي هي المشاكل ليها علاقه بالفم. احنا لازم نعرف ان الفم ده، تخيلوا في كام نوع بكتيريا. اضرب رقم كده، في 500 نوع بكتيريا، معظمهم عنده القدرة انه يعمل تخمر وتعفن ويطلع ريحة سيئة. طيب ايه البكتيريا دي تبقى موجودة فين؟ البكتيريا دي بتبقى موجودة على سطح اللسان او موجودة في الفجوات اللي ما بين السنان. ايه الحاجات اللي بتؤدي الى تكاثر البكتيريا دي وتخليها تطلع ريحة؟ نمرة 1 عدم الاعتناء بنظافة الأسنان. مهم أوي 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 إن حضرتك كل يوم تنظف سنانك، مهم أوي عشان خاطر نمنع البكتيريا دي إنها تتكاثر. فنظافة السنان دي مهمة، لأن نظافة السنان كمان من الحاجة المهمة أوي إنها بتمنع تراكم بقايا الأكل بين السنان، وده اللي ممكن بعد كده يعمل لي تخمر ويعمل رائحة مش كويسة. برضو لو حضرتك عندك مشاكل في اسنانك، عندك في فجوات ما بين السنان، عندك في تسوس في السنان عميق، كل الكلام ده مهم قوي ان هو يتظبط. لو حضرتك عندك طقم اسنان، الناس اللي بتلبس طقم اسنان وما بتعتنيش بيه بنظافته باستمرار، ده ممكن يبقى مرتع للبكتيريا انها تتكاثر عليه. في بعض الناس بيبقى عندهم مشاكل في اللعاب بتاعهم. اللعاب ده مهم جدا لان هو اللي بيعمل غسيل رباني للفم باستمرار. فحضرتك لو عندك مشكله في اللعاب ممكن تلاقي ده يؤدي الى تكاثر البكتيريا ويعمل ريحه مش كويسه في البق. ايه الحاجات اللي بتؤدي الى نقص اللعاب؟ حقيقه حاجه مهمه قوي الادويه. في بعض الادويه مشهوره قوي انها بتعمل القصه دي. الادويه اللي هي بتاعت الاكتئاب مشهوره قوي في القصه دي، بتاعت الاعصاب والاكتئاب. الادويه الخاصه بالضغط، بعض ادويه الضغط، مدرات البول، كل الحاجات دي الحقيقه مشهوره قوي انها ممكن تعمل لك قصه الجفاف في الفم. برضو بعض الامراض واشهرها السكر ممكن يؤدي الى نقص اللعاب. برضو في مرض اسمه جوجرين بيصاحب امراض الروماتيزميه زي الروماتويد وكده، ممكن برضو بيصيب الغدد اللعابيه ويقلل كميه اللعاب. طب ايه تاني؟ لو الفم فيه تقرحات او لا قدر الله في سرطان، طبعا ده من الحاجات اللي بتساعد على تكاثر البكتيريا. دي كلها الاسباب اللي قلنا ليها علاقه بالفم. يعني اذا حضرتك لو عندك رائحه فم كريهه 90% السبب جوه الفم. يعني اذا لما حضرتك بقى تجاوب على السؤال، يبقى انت دلوقتي لو عندك المشكله دي تروح لمين؟ اول واحد اروح له دكتور السنان عشان يطمني ان انا ما عنديش تسوس، ما عنديش فجوات في ما بين السنان، الدنيا تمام. هو ده اول واحد اروح له قبل ما اروح لاي دكتور تاني.
عشان استبعد ال 90%. طيب هنيجي بقى لل 9%. 9% بقى اسباب اخرى بقى بتبقى موجوده فين؟ نبدا بقى تخصصنا الجهاز الهضمي. الناس اللي عندهم ارتجاع في المريء، ممكن تلاقي ريحه بقهم مش حلوه. الناس اللي عندهم، بعض الناس بيبقى عندهم جيوب في البلعوم او جيوب في المريء، الجيوب دي بيتحوش فيها بقايا الاكل، تتعفن ويطلع منها ريحه. الناس اللي عندها فتق كبير في الحجاب الحاجز، ممكن برضو الاكل يتراكم فيه ويحصل تعفن فيها ويعمل ريحه تطلع لغايه الفم. الناس اللي عندهم جرثومه معده، دي مهمه قوي. الناس اللي عندهم جرثومه معده، جرثومه المعده ديت بتقدر تحول اليوريا الامونيا، والامونيا تطلع وتعمل رائحه مش كويسه في الفم. طيب ايه السيستم الثاني او ايه الجهاز الثاني اللي ممكن يعمل القصه دي؟ الجهاز التنفسي. معظم امراض الجهاز التنفسي، اللي عنده مشكله في الجهاز التنفسي معظمهم بيعملوا تغير في رائحه الفم. زي ايه؟ زي مثلا الناس اللي عندهم خراج في الرئه، او عندهم تمدد في الشعب الهوائيه، او عندهم التهاب مزمن في الشعب الهوائيه، او عندهم لا قدر الله سرطان في الرئه. معظم امراض الجهاز التنفسي تسبب تغير في رائحه الفم. من الحاجات المشهوره قوي اللي بتعمل برضو رائحه كريهه في الفم، التهابات اللوز، بالذات طبعا في الاطفال، والتهابات الجيوب الانفيه. كل الكلام ده سواء اللوز او الجيوب الانفيه او الالتهابات الخاصه بالصدر، كل الكلام ده بيطلع صديد مختلط بالبصاق، كل ده بيطلع على الفم ويغير رائحه الفم. ايه تاني؟ نقول الناس بعد كده اللي عندهم سكر ويجي لهم غيبوبه سكر، بيبقى عندهم رائحه الفم بيبقى فيها ريحه الاسيتون. الناس اللي عندهم فشل كلوي ممكن برضو نلاقي تغير في رائحه الفم بتاعتهم. الناس اللي مرضى اللوكيميا، كل دول الحقيقه ممكن نلاقي عندهم تغير في رائحه الفم. طبعا ما ننساش مرضى تليف الكبد، لما بيجي لهم غيبوبه الكبد بيحصل تغير في رائحه الفم، اللي بنقول عليه الفيتور هيباتيكس، ان ريحه التفاح المعطب اللي بنقول عليه ده، دي طبعا شهيره قوي في الناس اللي بيبقى عندهم غيبوبه كبديه او مبادئ الغيبوبه الكبديه. مش كده وبس، في حاجه غريبه جدا، معلومه جديده يمكن كتير فيكم ما يعرفوهاش. بعض السيدات اثناء فتره الحيض تلاقي رائحه فمهم بتتغير، بيقولوا عليها منسترال اودر في بعض الناس، في بعض السيدات. فدي معلومه يعني ايه جديده على ناس كتير قوي، يعني ممكن ما كلكوش يعرفوها. طيب انا عندي المشكله بقى دلوقتي اتصرف ازاي؟ زي ما انا قلت، لو حضرتك الناس بتقولوا لك باستمرار انت رائحه فمك مش كويسه، يبقى نمره واحد بتتوجه للطبيب بتاع الاسنان، يطمن على اسنانك، يشيك عليها، يتاكد ان مفيش اي مشكله، واخد بالك؟ وبعد كده تبدا بقى تشوف بقى هل عندي مشكله في الصدر، هل عندي مشكله عندي سكر، عندي مشكله في الكلى، عندي مشكله. الدكتور الباطني بعد كده يبتدي يتولاك، يبقى اول واحد اروح له هو دكتور الاسنان، تاني واحد اروح له هو الدكتور الباطني. طب ايه علاج بقى المشكله دي؟ نحلها ازاي؟ هل الحل مثلا ان احنا ناخد لبانه، نمضغ لبان يغير طعم البق، ولا نعمل ايه يعني؟ لا، الحل زي ما انا بقول في علاج السبب. لو عالجنا السبب الريحه تتوقف، ودي الصعوبه كلها، ان نعرف الريحه دي جايه منين، مصدرها جاي منين، ونعالج المصدر ده فتتوقف المشكله. يعني لو مشكله في السنان دكتور السنان يظبطه لنا، الجهاز الهضمي دكتور الجهاز الهضمي يظبطه، الصدر هكذا. لو عالجت السبب الريحه بتتوقف على طول. في حاجات طبعا اساسيه لازم اهتم بيها، ليه؟ زي ما انا قلت ايه، نظافه الاسنان مهم قوي قوي. موضوع ان انا نعمل سناني باستمرار مرتين في اليوم، واعمل سناني مظبوط، واعمل الفراغات اللي ما بين السنان. يعني حتى بعض دكاتره السنان بيوصوا بالفتله للفراغات، تعمل فتله معينه للسنان كده يعمل بيها الايه السنان ما بين السنان، عشان ايه اي فضلات اكل ينظفها عشان ما تتراكمش وتعمل ريحه. برضو مهم قوي ان في بعض الناس اللسان عندهم بيبقى فيه تعاريج، التعاريج دي بتتراكم فيها البكتيريا، فمهم قوي من الحاجات المهمه نظافه اللسان. يعني في حاجه اسمها فرشه لسان على فكره، يعني هحط لكم صورتها. فرشه اللسان دي تدعك بيها لسانك برضو يوميا، دي من الحاجات اللي ايه بتقلل قوي من نسبه البكتيريا في الفم. اتمنى يا جماعه تكون الحلقه دي كانت حلقه لطيفه، تكون عجبتكم. لو عجبتكم طبعا بتعملوها لايك، واللي لسه ما اشتركش في القناه يشرفنا في الاشتراك في القناه ويفعل زر الجرس. وفي حاجه احنا بننسى ننوه عليها، حاجتين الحقيقه. صفحه الفيسبوك اللي برضو مش مشترك في صفحه الفيسبوك هيلاقيها اللينك بتاعها في صندوق الوصف، يشترك فيها. والمدونه برضو رابط المدونه موجود في صندوق الوصف، فيها موضوعات شيقه وموضوعات مهمه جدا. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.